على سلامتكم. طاولة رمضان لليوم الثامن. أول حاجة حطيت العدس يطيب في شوية ماء والزيت مع فلفل أكحل وملح، السلاطة هذاك. حطيت اللحم مع البصل والزيت وفاح، فلفل أكحل، ملح وكركم باش نعمل مصلي بالدجاج. هوني السلاطة حضرت لها طماطم وخس، ال marinade كالعادة فلفل أكحل، ملح، زيت وقارص. من بعد شلحق عليها العدس كي يطيب. هذا اللحم تقلب بالكدا في البصل والزيت باش نحطو شوية هريسة عربي، انا نحبو المصلي orangé مش اصفر. واليوم المصلي باش نعمله لكم على الغاز. هوني متاع الشوربة الفلفل العجين، طماطم والكلافز باش نلحقهم على اللحم اللي كان يتقلى في البصل والزيت. هوني مرقت للمصلي، شوفوا ما غميتش اللحم باش ما تجيش المرقه ماسطه، ما غميتوش. كعبتين بطاطا قصيتهم على 4 ولحقتهم على اللحم باش يطيبوا. باهي وطيت الغاز وخليتهم سله سله. هوني العدس صايي في بالي استنيته باش يبرد العدس، يا اخي طلع ما بردش مش مشكلة. هوني الفلفل باش نصهدو شوية في الزيت، شوية مش برشا هكا، اعذروا مازال اخضر، وباش نطلعو ومن بعد باش نزيدو للمصلي. كيف كيف الطماطم صهده صغيرة في الزيت ونخرجها. هوني الشوربة مرقت لها باش تغلي. توا باش نحط اكل الطماطم والفلفل اللي عملتهم في الزيت، قليتهم شوية في الزيت راهو باش يكملوا، باش ياخذوا غلوه في المرقه متاع المصلي. وانا في الاثناء خرجت البطاطا من المصلي، البطاطا ما خليتهاش كلي طايبه مهطهطه، هيك شاده روحها، باش نحطها حتى هي في الزيت تتقلى شوية هكا، نحمرها تاخذ لون. هوني عملت فرص معدنوس، فلفل اكحل وملح بالطبيعة، طن وشوية، طن ومع عظمتين للبركات. هوني صايي البطاطا تقليت باش نعاود نخرجها ونحطها في الصوص، والصوص صايي في مرحلتها الاخرى باش نطفي. هوني الشوربة بدات تغلي بعد ما مرقت لها، باش نحط cheveux d'ange واللحم كنت فتفتو زاده باش نزيدو في المرحلة هذه باش ياخذ غلوه مع الشوربة باش تطيب مع بعضها. غلوه صغيرة، ال cheveux d'ange ما يحبش برشا غلو، ما عندوش يروح هيك. هاو طاب كل شيء. انا اليوم مقررة مش باش نقعد برشا في الكوجينه، حتى ال dessert حتى عملت حاجة سريعة جدا، عملت كيك بالشوكولاته وعملت له صوص الشوكولا. كنت قبل تقاسمت معاكم ال recette، تنجموا ترجعوا تشوفوها عندي، كيف ما قاعدين تشوفوا. ان شاء الله المنيو يعجبكم وشهيه طيبة وفي الامان.